ماشي موافق. يلزم نعطوا لها فرصة. أنا أمازيغي، أنا شاوي أمازيغي، تسمى شاوي، تسمى هكذا. هذا الآن باه نعملوها لغة، نجمو نعملوها لغة، نجمو نعملوها لغة. الآن راهي لغة، الآن اللي يقول لك ماشي لغة راهم غالطين. جيد، أنت مع أو ضد؟ قل لي بصريح العبارة، أنت مع ترسيمها ولا لا؟ لا باش نفهموا. ترسيم مازال الترسيم تاعها مازال. يعطيك الصحة. نختموا بسؤال زين أخير. تروح للسوق ولا ما تروحش؟ نروح. شحال ديال البطاطا الأيام؟ البطاطا شحال ديال؟ البطاطا الأيامات هذه راهي رخيصة شوي. شحال ديال؟ راهي دير في جهات دير 7 ملايين، في جهات دير 5 ملايين، في جهة نحن عندنا 5 ملايين الكيلو تاع البطاطا. 500 5 لا مش 5 ملايين، 5 دنانير، في جهة يبيعوها 5 دنانير، 5 دنانير، فيها 7 دنانير، وفيها 16 دينار. شكرا لكم. سؤال أخير، هل أعجبتكم الحصة؟ الحصة ممتازة، بارك الله فيك. خاصة وهي يسيرها شاب، يعني نتمنوا له النجاح في المستقبل في هذه الوسائل الإعلام، خاصة نتمنى يكون مختص في وسائل الإعلام. شكرا شكرا. الدكتور علي زغدود عن حزب التجمع الجزائري ومرشح 2014، شكرا لكم، شكرا على سعة صدركم وعلى مرحكم، شكرا، يعطيك الصحة. شكرا لمنال بالله.